السلام عليكم، اخباركم؟ كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم طريقتي في تحضير الخبز باستخدام الميكس المنزلي اللي حضرت معكم وشاركته معكم في الفيديو اللي قبل. فكانت تجربه رائعه جدا والوصفه ناجحه مليون بالمية. فغادي نوريكم الطريقه ديالي وكيف شفتوا الخبز راه كيجي رائع. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه وتجربوا هذا الميكس. يلا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. وكنتمنى طبعا الا كنتو كتشاهدوا قناتي لاول مره انكم تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش توصلوا كل ما هو جديد. بسم الله على بركه الله. انا كناخذ الكميه اللي بغيت ديال الميكس. انا استعملت هذيك الكميه اللي حضرت، هي اللي استعملتها كامله، يعني فيها 250 غرام ديال دقيق الارز، 100 غرام ديال دقيق الذره، 10 غرام ديال السمغ الغوار، 50 غرام ديال نشا الذره، عفوا 10 غرام ديال القشور القطونه مطحونه، و5 غرام ديال سمغ الزنجان. صافي هنايا رانا ضفت معلقه ديال خميره الخبز، الملح حسب الذوق، ودرت واحد المعلقه صغيره ديال سكر جوز الهند. تقدروا ديروا شويه العسل اولا السكر العادي. صافي وغادي نعجنوا بالماء دافي، وخصكم تعجنوا مزيان وكتبقاو تضيفوا في الماء وتدلكوا مزيان العجينه ديالكم باش انه يعني تولي رطبه مزيان. صافي غادي ندلكها يعني مزيان كيف قلت، وغادي نخليها تخمر للنوبه الاولى عاد باش نشكل الكوارات ديالي ديال الخبيزات. هنا غادي نضيف واحد شويه ديال الخل، واحد جوج معالق ديال الخل، وربع كاس ديال الزيت، ونعاود ندلك. تقدروا تضيفوهم بطبيعه الحال في الاول وتكملوا الدليك ديالكم. المهم العجين خاصها تكون مرخوفه. صافي غنغطيها ونخليها تختمر. من بعد غندوزو نشكلوا الكويرات ديالنا على حسب الحجم اللي بغيتو بطبيعه الحال، بالاستعانه بالزيت كندهنوا يدينا. هنا انا قسمتهم على 4، ولكن هنايا راه ناقصه تقريبا واحد ثلث ديال هذا العجين. بغيت ندير به تجربه ديال الاختمار البطيء، يعني نخمروه في الثلاجه، يعني نخليه حتى الغد ليه عاد نطيبو. صافي هنايا شكلت الكوارات ديالي خبيزات متوسطين. درت جوج بغيت نجربهم في الفران، وجوج غنجربهم مخمرات بحال هكذا. صافي غادي نشكلوا الخبيزات ديالنا وكنخليهم يعاودوا يختمروا النوبه الثانيه باش عاد ندوزو نطيبوهم. هنايا انا اختاريت نصايب الوجه ديال الخبيزات اللي غدخلوا في الفران بشويه ديال الذره. تقدروا تخليوهم غير هكذاك، ولا ديروا سميده ديال الذره، ولا ديروا الزنجلان او البافو بحال هكذا. حنايا من بعد ما كيختمروا لينا الخبيزات ديال الفران دهنتهم هنا بشويه ديال الزيت، وغندخلهم يطيبوا حتى كيطيبوا من التحت عاد باش نحمروا الوجه ديالهم. والفرن رانا كنسخنته من قبل مزيان، وكنخلي الفران كيكون درجه الحراره ديالو مرتفعه، يعني كنطيبهم من التحت عاد باش كنحمر الوجه ديالهم. بالنسبه للمخمرات كنطيبهم فوق المقله عادي، بشكل عادي، يعني كندهن المقله بالزيت وكنطيبهم من الجهه الاولى. من بعد كنعاود ندهن المقله بالزيت اولا نرش الخبيزات ديالي بالزيت وكنطيبهم من الجهه الثانيه. بالنسبه للخبيزه ديالي ديال الفران، من بعد ما كطيب ليا من التحت، هنا كناخذ خليط ديال الماء والزيت كنخدمو مزيان بحال هكذا حتى كيبقى يبان لينا بحال كريمي شويه، يعني ما تكونوش مكثرين الماء، ويعني يكونوا بحال تقريبا نفس القياس. صافي الخبيزات ديالي هما من بعد ما طابوا من التحت راه كيوليو منفوخين وباينين رطبين. هنا باش كنعاودو نزيدو نرطبوهم اكثر كنديروا خليط الماء والزيت باش كيجيو ناجحين. والخبيزات ديالي كيجيو بحال هكذا، راه كيجيو رائعين بزاف بحال مصايبين بالدقيق المصنع. شوفوا الخبيزات انا راه درتهم هما رقيقين ومع ذلك كيجيو رطبين غزالين، يعني من البرا غتلقاوهم مقرمشين من برا والداخل ديالهم مرطبين. هذه بالنسبه للتجربه اللي قلت بغيت ندير لهم الاختمار البطيء. خمرتهم النوبه الاولى وهنا في الصباح، يعني في الليل تقريبا، وضعتهم في الثلاجه اولا العشيه. فهنا عاود كنبدا بحال كنقرصهم وكنلويهم بحال بغيت نشكل يعني واحد الكوميره. صافي وعاود درتهم في الثلاجه النوبه الثانيه، وهذه النوبه الثالثه صافي غنعاود لهم نفس الطريقه، يعني غادي نقرصهم بحال هكذا وغادي نلويهم باش نصايب كوميره. صافي هنا من بعد ما كنشكلها بحال هكذا نعطيها داك الشكل ديال كوميره، وغادي نوضعها في الطاوله اللي غتدخل الفران ونخليها تعاود تزيد تختمر هي واحد شي شويه. الفرن غادي نسخنو مزيان على درجه حراره مرتفعه. نطيبها الخبيزه ديالي عادي بحال اللي كنطيب بحال اللي طيبت الخبيزات من قبل. هنايا الوجه كدير تزينوه كيف بغيتو، لو بغيتو بطبيعه الحال هكا بالسميده، انا درت هنا السميده ديال الذره.
رشيتهم السميده ديال الذره وخليتهم كيختمروا. هنا من بعد ما اختمروا ليا ندوز فيهم هكذا السكين يكون رقيق ويكون ماضي مزيان، وكندخلهم الفران. هما الشكل ديالها من بعد ما كتطيب من التحت جات رائعه، يعني الشكل ديالها رائع. صافي دابا غادي نعاود ندهنها بخليط الماء والزيت بحال اللي درت في الاول، ونخليها تحمر من الوجه ديالها. وهذا الشكل ديال الكميره من بعد ما طابت راه جات مقرمشه حتى هي من برا ومن داخل هشيشه رطبه. غير هو في الصراحه جاتني شي شويه فيها ديال الحموضه لانه اختمرات يمكن بزاف. المهم راه جات الوصفه ناجحه رائعه بهذا الميكس المنزلي، فنتمنى انكم تجربوه وينال اعجابكم وتاكلوه بصحه وراحه. السلام عليكم.